السلام عليكم. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الكاشير بالدجاج مع ال conseillère ديالنا. ايمان. ايمان. وفي Thermomix. يلا نمشيو باش نديرو المقادير ان شاء الله. ايمان، قولي لنا شنو غادي نحتاجو في الكاشير ديال الدجاج. Donc غادي نحتاجو الدجاج، غنكتبوا لكم المقادير بالضبط لتحت. غنحتاجو زيتون خضر بلا عظم، 80 غرام ديال السميده، بيضه، شي ربعه ديال المكعبات ولا مثلثات ديال الفرماج، مليحه، بزار، سكينجبير، تحميره والثومه بودره، زيت العود وزيت العاديه، 50 غرام 50 غرام. دابا نمشيو باش غادي نبداو. نبداو على بركة الله. ان شاء الله. اول حاجة نبداو بها، غادي نطحنوا الدجاج، bien sûr غنطحنوه في ال Thermomix. غنمشيو لهنا لل Chop وغادي نجبدو l'option ديال اللي غنطحنوا بها الدجاج، اللي هي هذه white meat. OK، هنا غنجبدو الميزان وغادي نديرو الدجاج ديالنا، ها هو. عطاتنا 357 غرام. غنديرو 7، ها هو عطينا 5 ديال les secondes و vitesse 6. النتيجة ها هو الدجاج ديالنا طحن مزيان. عندنا معلقه ديال الملحه. عندنا جوج معالق عامرين ديال بابريكا تحميره. عندنا راس معلقه ديال البزار. عندنا معلقه ديال السكينجبير. عندنا 80 غرام ديال السميده. عندنا الفرماج. واحد معلقه كبيرة ديال البودره ديال الثوم. بيضة. المهم غادي نديرو الميزان. عندي 50 غرام ديال الزيت الرومية و50 غرام ديال الزيت البلدية. دابا غادي نطحنو كلشي دقيقة vitesse 6. دابا غنشدو الخليط، ها هو وجد الخليط، غنديروه في شي bol وندوزو نقطعو الزيتون. وهي la texture، كتشوفي كي كيجي الخليط. دابا غادي نقطعو الزيتون بلا ما نغسلو ال bol. غادي نمشيو غنديرو 4 secondes وغنديرو 4 في ال vitesse، 4 ثواني الزيتون ديالنا تقطع. ملي تقطع لنا الزيتون غندير نخلطوه مع الخليط الاولاني كامل. دابا غادي ناخذ ال fil alimentaire وغادي نصاوبو les boudins ديالنا. دابا غادي نصايبو ال boudin ديالنا. ال boudin ديالنا وجد. دابا غنديروه في ورق الالومنيوم بهذا الشكل، كنلويوه بهذا الشكل هذا، ونحاولوا نجمعوه من الجناب هنايا بهذا الشكل هذا. les boudins ديالنا ها هما واجدين. درت يطرو د الماء في ال bol، ما غسلتوش، ما تحتاجوش تغسلوه. غادي ندير له الليد ديالو بلا le gobelet. غنحطو البارومه هنا، نغطيو وغنديرو 40 دقيقة. température غنديرو فاروما، وهنا vitesse غنديرو 1. الكاشير ديالنا هو طاب، باقي سخون. ملي غادي يبرد غنحلوه، غنحلو لكم وحده باقا سخونة، انا نحلوها معكم. normalement على الديديات، normalement خصنا نخليوه حتى يبرد يعني باش تشوفوا معنا المباشر. سخون سخون سخون. نبردو فيه. هو الكاشير ديالنا. يلا بالصحة والراحة، تنتلاقاو فيديو آخر إن شاء الله. ياك أيمن؟ إن شاء الله، بالصحة والراحة. وبسلام عليكم. يلا عطينا نذوقوا ايمان، بركه. ذوقوا صافي.